هو ده اللي غنته حنه، هو ده اللي غنته بجد. بص يعني، يعني ممكن تعمله ازاي حاجه زي كده؟ اي حد فيكم شاطر في الايقاع ممكن يمسك اي حاجه زي دي، لو عندكم دف، عندكم طبلة، عندكم حل، يعني عندكم اي حاجه ممكن تمسكوا اي حاجه زي دي، وباقي العيله بقى هيقولوا وراه. هتعملوا ازاي بقى حاجه زي كده؟ فرحه فرحه قلبي بالرب ارتفع ارتفع قلبي بالرب. قولوا معايا فرحه فرحه قلبي بالرب ارتفع ارتفع قلبي بالرب. اتسع فمي على اعدائي لاني قد ابتهجت بخلاصك. اتسع فمي على اعدائي لاني قد ابتهجت بخلاصك. مش احنا مش هنكملها النهارده، احنا مش هنرنمها غير لما انتوا بقى ترنموها ونسمعكم وانتوا بتقولوها. الغنوه هتنزل من اول الاسبوع على الصفحه بتاعتنا، هتلاقوها موجوده، احفظوا بقى الغنوه بتاعت حنا. والنهارده بقى احنا واحنا بنعرف السر عايزين نقوله مع بعض. النهارده واحنا بنعرف السر عشان تقول زي حنا فرح قلبي بالرب لازم تصلي زيها. اتفقنا؟ عشان تفرح لازم تصلي، عشان تمسك الدف وتغني لازم تعمل ايه؟ تصلي. الناس كلها عايزه تفرح ومحدش عايز يطلب الرب، لا اعمل زي حنة. هو ده السر، ده سر البطوله بتاع حنة. عشان تفرح لازم، قول معايا، عشان تفرح لازم تصلي. عشان تفرح لازم تصلي. كمان مره، عشان تقول فرح قلبي بالرب لازم تصلي زي حنة. عشان تقول فرح قلبي بالرب لازم تصلي زي حنة. كل عائله يسوع بقى، عشان تفرح لازم تصلي. عشان تفرح لازم تصلي. عشان تقول فرح قلبي بالرب لازم تصلي زي حنة. عشان تقول فرح قلبي بالرب لازم تصلي زي حنة.